السلام عليكم متابعينا الكرام، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. جيت اليوم نتشارك معكم هذا الصالون من قلب الكليان. جيت نوريكم تكلفنا ليه بالعود والماطلة والتوب. الطريقة ديال الخدمة اللي درنا ليه، جينا مثلا من هنا درنا لها الخضوارة هادي بحال هكا بهاد النقشة تتشوفوا معايا، الصباغة ميطاليزي، وهنا درنا الزواقة صغيرة بحال هكا تتشوفوا معايا. جينا الطريقه ديال الخياطه درنا بحال هكا، هاد الموتيف درناه ديبار ديال الماطله تشوفوا معايا. جينا هنا درنا لسان فوق لسان بهاد الكالون ديال الحرير، والمخده مع ان ديبار ديالها درناها حتى هي نص نص، لسان فوق لسان بالكالون تتشوفوا معايا. والمجدول درنا ليه المجدول ديال برا ماشي ديال البلاد، درنا فاس بحال هكا نص ايني ونص ورده بلسان فوق لسان، والظهر كله بهاد الكارو هذا. بالنسبه للكاريين، كاريه اللي كتكون لا درناها بدو كالون بحال هكا فاس، والظهر ديالها دخلنا لها جوانكرو في الباج باش تعطيها جوج تفريشات، فرش هكا وهكا. والكاريه القداميه درناها نص نص بهاد اللسان هذا تيركواز والكارون ديال الحرير. جينا هنا حطينا الكادو بحال هكا بهاد الموليني ودو كالون درناها كامله تيركواز، دخلنا فيها لا توب لا والو، درنا دو كالون ديال الحرير من الجناب درنا موليني. بالنسبه لهاد الخديه هادي اللي حدا ديال الديبار درناها كامله كارو، والظهر ديالها كله ورده. لا بغيتي تحطها هكا تحطها بحال هكا، بغيتي تقلب هكا وجه الكارو. والكاريين هنايا تا هما درنا نفس الطريقه، لسان فوق لسان بالكارون ديال الحرير والمجدول، والظهر كله سامبل. بالنسبه لهنا للكوان درنا لي ان كاردو ديال الكوان طويل على حساب هاد الزواقه هادي باش ما تضرك السيد، ما بغيتش نديرو ليه مخده. والكاردو صغيره بحال هكا بدو كالون بالمولين ديال الحرير. والكوان درنا كامل بالتيموتيف، هذاك التيموتيف اللي في الديبار ديال الطلميطه. علاش؟ باش يكاسي لينا هاد الايني هذا. حطيت الطلميطه الوسطانيه تشوفوا معايا كامله درناها سامبل، درناها من الموتيف. والكادو دو كوان درنا كامله من الكارو، ما بغيتش نديرو من هاد الموتيف هذا اللي درنا في الديبار باش يكاسي ليه شويه.
جينا هنا السداري الصغيور درنا كامل سامبل. علاش؟ حيت صغير ميمكنش ندخلو فيه شي موديل مثلا بحال جوان كرو ولا كالون ولا. والمخده ديال هاد السداري الصغيور درناها كلها بحال هكا ورده بروكار، ودرنا الظهر ديالها كامل كارو بهاد المجدول هذاك تتشوفو معايا. وحطينا كالدوا بحال هكا بدو كالون ديال الحرير بالمولين. وكذلك هنا درنا كوان كله من الموتيف، ودرنا كالدو دو كوان طويله دو فاس من هذا الكارو هذاك تشوفوا معايا. وحطينا قدامها هاد الكالدوه صغيره تيركواز بدو كالون. نفس الطريقه عاوتاني جينا هنا حطينا هاد الكاريه كامله تيركواز بدو كالون ديال الحرير. والظهر دخلنا فيها جوان كرو في البيج باش لا غتحط بحال هكا تقلب. هنا حطينا الطريقه بحال هكا بدو كالون، وهذه درناها نص نص من هذا الكارو هذا اللي داخل في الكالدو كي شفتو قبيله. درنا لسان فوق لسان بالكالون والمجدول ديال برا. الميطا جينا هنا درناه كامله سامبل كلها كتشوفوا معايا. وجينا هنا درنا لسان فوق لسان بالكالون ديال الحرير، نفس الديبار اللي كاين في المخده حتى هي درناها كلها نص نص لسان فوق لسان بالكالون. هنايا ورده هنايا ايني، والظهر كله هذا الكارو هذا اللي شفتو معايا. بالنسبه للطابله حتى هي كتشوفوا معايا درناها بحال هكا بالزاجه ديالها، ودرنا لها هاد السواقه هادي. العود تبارك الله راه ديال 50. تشوفوا معايا الرجل ديالها كيفاش دايره من هنا. راه بالزاجه. جينا هنا درنا ان صوندري صغيره بحال هكا حتى هي بالزاجه بهاد الزواقه هادي. وجينا هنا الدخله ديال الباب حطينا البيفي. تشوفوا معايا حتى الريدو تا هو درنا هذا تا هو نفس الكاليتي ديال الثوب ديال البروكار بحال هكا دو بانو ديكوراتيف. مخيط بالروفليت ترونسبارو، ودرنا الفوال كله بحال هكا فيه هاد الوريدات تا هما بحال الموتيف اللي في الكوانات. بالنسبه حتى الكوان نشرح لكم حتى هو كيتحل. مثلا ديروا تحطوا شي لعيبات هنايا العود كتشوفوا معايا راه غليظ ماشي رقيق. شوفوا قداش ماشي هذاك العود اللي ضعيف اللي كيديروا في الباب صغار من هذا تقريبا قد هكا. وشوفوا العود ديال هنا والزواقه تشوفوا معايا ديال الكوان بحال هكا بالصباغه ديال ميطاليزي. مرحبا بكم والف مرحبا. هذا الفيديو هذا كنلوحو في الباج ديالي افريشات سعيد، وكنلوحو في لاشين افريشات سلطان. اي حاجه خصاتكم مرحبا، اي اسئله انا موجود. مرحبا بكم. كاين انا كنخلي النمره ديالي في الباج في الفيسبوك،
وكنخليو فلاشين في اليوتيوب افريشات سلطان. راه كاين انا والاخ ديالي احمد. اي حاجه خصاتكم، اي استشاره، حنا موجودين في اي وقت. المهم النوامر ديالنا راه كنخليهم ديما فلاشين. ومرحبا بكم والف مرحبا.